احنا طالعين على غير حاله وحتى نادوني. يلا ابويا يلا. هو يقول هاي اول مرة تصير عندي. ايش بيك؟ يقول اول مرة تصير عندي. اي هاي هي كورونا. هذا الشخص باول line يا اخوي شو تسوي لك؟ بالحيانيه بالبصرة، بالعباس. مبروك كورونا. وهسه اجت سيارة الاسعاف راح تاخذه. نادينا نادينا مدينا. يا رب دخيلك، اول حاله هاي بالحيانيه تصير والتصوير مباشر. اي ظل كان لا تخلي روحك. تو وين بيتكم؟ وين بيتكم؟ اجت الصحة مالت الوباء. ظل لا تقوم لا تقوم. راح تاخذ الاجراء. لا تقوم ابويا لا تقوم. ظل قاعد ظل قاعد. هاي راح يجوك. ظل قاعد ظل قاعد قبل ما يجوك، ظل قاعد لا تتعب نفسك. ارجع يا ولد ارجع. يا ولد ارجع. رخى حسابك رخى حسابك رخى حسابك. جاي شلون المشكلة هاي؟ وإنه بابا هذا شنو؟ بعد يا ولد بعد، هو تدري كم متر؟ جماعة النجدة ما عندكم هذا معقم من هذا مركز؟ ما عندكم معقم؟ جماعتنا شباب.